لكن احذروا، إن كنت تقول أنك شيعة آل البيت، نحن آل البيت، تفضل، شيعة معنا الأتباع، ونحن آل البيت تعلمنا أن أصحاب جدنا حما ممنوع، والذي يتطاول على أصحابه نحن سنقوم أمامه. وأقسم بالله العظيم أن من يتطاول على سيدنا أبي بكر أو سيدنا عمر أو على أحد من الصحابة أشد عندي ممن يتطاول على أبي وأمي وجدي وجدتي. لا يزايدن أحدا علينا في أصحاب رسول الله، لا باسم أهل البيت ولا باسم السنة. هذا منهج ليس فيه عبث ولا يقبل المزايدات.